هل تساءلتم من قبل كيف يصعد الدم عكس الجاذبية من القدمين إلى القلب؟ سؤال وجيه، أليس كذلك؟ جميعنا نعرف رحلة الدم في الدورة الدموية الكبرى من القلب إلى الأعضاء المحيطية، يذهب محملا بالأكسجين في الشرايين ويعود محملا بثنائي أكسيد الكربون في الأوردة. هنالك 4 أنظمة ذكية جدا تساعد الأوردة على تحدي الجاذبية وإرجاع الدم للقلب في عكس اتجاهها. تابعوا تانيت تشرح لنكتشفها سويا. في القرن ال19 اكتشف الطبيب الفرنسي لانجار بنية فريدة في باطن القدم، وهي شبكة دقيقة من الأوردة في الأنسجة الدهنية للقدم. مع كل خطوة نخطوها يؤدي ضغط الجسم على الأرض لسحق هذه الشبكة الوريدية السطحية لتدفع الدم بسرعة نحو الجهاز الوريدي العميق، كأنها إسفنجة عصرت فطردت الدم إلى أعلى، إلى الساق تحديدا. هل هذا كاف؟ طبعا لا. كيف يصعد الدم عكس الجاذبية من الساق إلى القلب؟ لا يزال المشوار طويلا أمامه. أثناء المشي تتقلص عضلات الساق المحاطة بلفافة خارجية صلبة غير قابلة للمط. هذه الأخيرة تواجه طاقة ضغط تقلص العضلات، لكنها لا يمكن أن تحولها خارجا، فتحولها إلى الداخل أو للمركز، مما يجعلنا عمليا أمام مضخة حقيقية تساعد في رفع الدم عكس الجاذبية إلى أعلى. لهذا السبب تحديدا نتضايق إذا بقينا لفترة طويلة في وضعية ثابتة للساق كداخل السيارة مثلا، وتدفعنا رغبة ملحة لتحريكها. ولهذا السبب أيضا ينصح الأطباء بتجنب ارتداء الكعب العالي، لأن طاقة التقلص أثناء المشي ستقع بشكل أساسي على العظم الأمامي للساق بدل ارتكازها على العضلة الخلفية، وبالتالي ستتعب الأوردة كثيرا في محاولة رفع الدم. هذه النصيحة تحديدا سيتم تجاهلها من جميع النساء، وأولهم أنا. حسنا، استطاع الدم تجاوز عقبة الساق ووصل إلى الفخذ، فكيف سيكمل مسيره؟ الجواب هو بالشهيق والزفير. ما علاقة الشهيق والزفير بأوردة الفخذ؟ حقيقة هي لعبة الضغط مرة أخرى، فأثناء الزفير تفرغ الرئتان ويرتفع الحجاب الحاجز إلى أعلى، مما يؤدي إلى انخفاض الضغط داخل البطن، وبالتالي سحب الدم المتواجد في أوردة الفخذ لكي يتساوى الضغط بين القسمين، وبالمقابل ينخفض الحجاب الحاجز ويرتفع ضغط البطن أثناء الشهيق، فيطرد الدم من البطن إلى الأذين الأيمن للقلب، وبهذا نكون قد وصلنا إلى الوجهة المنشودة. لكن مهلا تانيت، قلت في البداية أن هنالك 4 أنظمة، لكن ذكرت 3 فقط. صحيح، لابد أن التساؤل التالي قد خطر على بالكم بين الشهيق والزفير: لماذا لا تتغلب الجاذبية على الدم ويقع؟ هذا بفضل البنية الفريدة للأوردة، كونها تحتوي على صمامات مضادة للارتجاع. يعني ماذا؟ يعني بعيدا عن المصطلحات الطبية المعقدة، شيء أشبه ببوابة مطابخ الأغنياء، لكنها تفتح في اتجاه واحد فقط. إذا صعد الدم تنغلق بعده ولا تسمح له بالرجوع. في حالات مرضية قد يصيبها خلل أو ضعف يجعل جزءا من الدم يتسرب إلى الوراء، ومع الوقت تتمدد الأوردة مع خطر التجلط وغيره. العبرة هي أن نمشي ونمارس أي حركة يوميا لكي نساعد أنظمتنا ال4 في التغلب على الجاذبية ونحافظ على دورة دموية نشطة للجسم بأكمله. الكثير من الأسئلة كانت تثير فضولنا ونحن أطفال، لكننا كبرنا ونسيناها دون أن نكون قد حصلنا على إجابة علمية كافية لها. اليوم تانيت أخرجت من الدرج أحد هذه التساؤلات وسدت الثغرة التي تركناها مفتوحة في طفولتنا. والآن ما رأيكم في استخراج باقي الملفات القديمة من الدرج للإجابة عنها؟ إذا كنت متحمسا لمعرفة إجابة سؤال لطالما حيرك في طفولتك، ضعه في تعليق، قد تجيب عنه تانيت في الحلقة القادمة. ولا تنسى الاشتراك في القناة.